بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أدخلنا في أوليائك وأحبابك وجندك وعبادك المقربين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وصلنا في نهاية الحديث عن الأمانة إلى أن التعامل مع الموظفين أمانة، وقد تحدثنا عن أن أداء العمل أمانة، وتحدثنا عن أن الوقت في العمل أمانة، وتحدثنا أيضا عن أن الممتلكات أمانة، وبقيت نقطتان نتحدث عنهم الآن إن شاء الله، ثم نبدأ بجانب آخر إن شاء الله تعالى، وهو العفة. التعامل مع الموظفين لا يصح الإساءة لأي عامل، لا يصح الكيد له من زميله من مسؤول في العمل، لا يصح أن نتعبه بغير فائدة. يقول لك والله أنا دافع لك أجر تشتغل حتى لو مش فائدة، هذا لا يجوز شرعا. أيضا لا يصح أن نكلفه ما لا يستطيع أو نكلفه فوق طاقته. لا يصح السكوت عن خطأ مؤثر على العمل أو يفسد العمل. أنت عامل وغيرك عامل وعم يفسد في العمل، أو مسؤول داخل العمل يفسد العمل على صاحبه أو على الدولة والأمة، لا يجوز السكوت عنه. تقول والله أنا بديش أقطع رزق الناس، هذا خيانة. ويجب استعمال الكلمة الطيبة والألقاب الطيبة مع الموظفين جميعا، وبين الموظفين الاحترام المتبادل. يجب الحذر من الغيبة والنميمة والتسرع في الاتهامات. إذا كان صاحب العمل له دخل واسع وأرباحه جيدة، فعليه أن يرفع أجور العمال بحيث يعطيهم كفايتهم على الأقل، ويوسع على العاملين قدر الإمكان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يطعمه مما يطعم ويلبسه مما يلبس ولا يكلفه ما يعنته، وإذا كلفه فليعنه. أيضا من الأمانة في التعامل مع الموظفين أن لا يؤخر عنهم رواتبهم ومستحقاتهم، وهذه الأمور كلها إما مالية وإما لها أثر مالي كما نعلم. لا يجوز أيضا استغلال الموظفين بأجور زهيدة بحجة أنه والله هذا سعر السوق، هذا لا يجوز. لا يجوز تشغيل الموظفين بأكثر مما يعطيهم من أجر، يعني التشغيل ينبغي أن يكون متناسبا أيضا مع الأجر. لا يجوز لصاحب العمل أو غيره اتهام جميع الموظفين إذا أخطأ أحدهم، اللي بيقولوا الحسنة تخص والإساءة تعم، هذا غير مقبول شرعا. ولا يجوز تعميم العقوبة، بل يخص صاحبها إن علم به، ويخص بها من يستحقها. الأمر الخامس من الأمانة في العمل الأموال والأرباح عوائد المالية والموارد في العمل كلها أيضا أمانة. فالموظف المحاسب والقابض للأرباح وكل من له علاقة بذلك للأرباح والأموال مسؤول عن أرباح العمل وأمواله، كما أن لهم مسؤولية عن ممتلكات العمل. لا يجوز لهذا المسؤول المحاسب أن يكتم شيئا من هذه الأموال وما يعترف فيه ويروح يخبيه ويسرق لنفسه أو يحابي به أحدا. لا يجوز أن يأخذ منها شيئا إلا بعد الرجوع إلى صاحب العمل ومالكه إن كان خاصا، وإن كان عاما لا يجوز بالرجوع إلى أحد، فهذا مال أمة. والنبي صلى الله عليه وسلم سمى هذا غلولا، سواء كان يأخذ من مال عام أم من مال خاص، فيدخل في قوله تعالى: ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة. سرق هذا المال يجيبه يوم القيامة، ومن أين يأتي به؟ بيفلق نفسه ولا بيقدر يأتي به. إذن هو كناية عن أنه يعذب بسبب ذلك. لذلك قال في نهاية الآية: ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يقدمه من حسناته، يقدمه عذابا. فما يأخذه الولاة والموظفون والمسؤولون من الأموال العامة بغير حق يسمى غلولا،
وهو تحت هذا التحذير الرباني، وأيضا سنذكر بعض الأحاديث. كذلك ما يأخذه الموظف من الأموال الخاصة والأموال التي ليست له والشركات الخاصة ونحوها، أيضا إذا أخذه بغير إذن فهو غلول. قال صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، من عمل منكم لنا على عمل فكتمنا منه مخيطا فما فوقه، لو إبرة سرقها من العمل فهو غال يأتي به يوم القيامة. رواه مسلم. وورد بمعناه ما يدل على أن الأمر ليس خاصا بالعمل العام. من استعملناه على عمل فرزقناه رزقا فما أخذ بعد ذلك فهو غلول. أخذت راتبك ماشي، ما زاد على راتبك تأخذه فهو غلول. رواه أبو داود وهو حديث صحيح. أيضا لا يجوز صرف الأموال التي يوكل الإنسان بتسليمها إلا لمستحقيها ومن طلب منه أن يسلمهم إياه، يحابي قرابته، يحابي معارفه، يصرفها في رشوات إلى غير ذلك، كل هذا لا يجوز. أيضا أموال الصدقات والتبرعات لا يجوز للإنسان أن يصرفها إلا لمن طلب منه أن يوصلها إليهم. طلب منك المتبرع أن تجعل هذا الشيء لمسجد، لا تجعله للفقراء. قال اجعله للفقراء، لا تجعله للمسجد، وهكذا. وكذلك الهدية أو التبرع إذا جعلت لجهة ما فهي تمليك لهم، فلا يجوز أن يقتطع منها شيئا لغيرهم بحجة أن والله هذه هدية وهذه صدقة وهؤلاء أفقر منهم، فالأصل أنه يؤديها إلى من طلب منه أن يوصلها إليه، إلا في حالات الضرورة الشديدة، عندئذ لها حكمها، ومع ذلك يعوضها ما أمكن أو يستأذن من أصحاب المال. لا يجوز أيضا صرف أموال الفقراء والمحتاجين إلا لمن هو محتاج وبعد التحري من حاجته. يعني أنه نتساهل أنه والله نعطيها الإنسان مش محتاج وهي للمحتاجين، هذا فيه تضييع لمال الفقراء وتضييع للأمة بالتالي. ويستحسن البحث عن الأحوج عادة، أي نعم، لكن تجوز أن تعطى للمحتاج مطلقا، لكن إذا طلب منك أن توصلها إلى جهة معينة تلتزم بذلك. أيضا لا يجوز للإنسان الموكل ببيع مال لغيره أن يبيعه لنفسه، لأن هذا مظنة التهمة، مظنة المحاباة، مظنة التبخيس. والله قال: ويل للمطففين، يعني الذين لا يعطون الشيء قدره وقيمته وحقه، يبخسونه. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. إذا كان أنت عم تشتري بدك يزيدوك حبة، وإذا عم تبيع بتروح بتنقص حبة. فالذي يريد أن يشتري شيئا لنفسه لابد أن يرجع إلى صاحب المال، ما يقول والله أنا وكيل ويروح يبيع لنفسه فيبخس البائع ويحابي نفسه أو قرابته، كل ذلك لا يجوز. الأمر الأخير من هذا: لا يجوز للموظف أن يأخذ لنفسه من الهدايا التي جاءت للعمل أو جاءت بسبب العمل، أو حتى لو جاءته شخصيا لكن ليس لاعتبار شخصي وإنما بحكم وظيفته. النبي صلى الله عليه وسلم نبه صحابته من المسؤولين والعمال والقائمين على وظائف النبي صلى الله عليه وسلم، وظائف الدولة، على هذا. قال في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم: عبد الرحمن بن سعد الساعدي قال: استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقال له ابن اللتبية على الصدقة، استعمله ليأتي بالصدقات والزكوات، فلما قدم قال: هذا لكم وهذا أهدي إلي أو أهدي لي. طب أنت رحت موظف من عندنا مشان تجيب هاي الأموال، الناس من وين بيعرفوك؟ ما بيعرفوك الناس، بيعرفوك موظفا، فعلى أي أساس أعطوك خصوصي؟ يا رشوة يا إما هذا ما بتستحقه أنت باعتبارك الشخصي، فيجب أن ترده إلى الأمة. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فخطب في الناس: فإني أستعمل الرجل منكم على العمل مما ولاني الله، فيقول: هذا لكم وهذا هدية أهديت إلي، أفلا جلس في بيت أبيه وأمه حتى تأتيه هديته إن كان صادقا،
والله لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه إلا لقي الله تعالى يحمله يوم القيامة، تتعذب فيه وتحمله على ظهرك. فلا أعرفن أحدا منكم، يعني ما يجيش يطلب شفاعة أنا مش هتعرف عليه. فلا أعرفن أحدا منكم لقي الله يحمل بعيرا له رغاء أو بقرة لها خوار أو شاة تيعر، هذه أصوات الحيوانات، يعني يجي حامل على ظهره بعير ولا جمل ولا بقرة ولا غنم. قال ثم رفع يديه حتى رؤي بياض الطير، قال اللهم هل بلغت. فكل هذه الأمور من الأمانة ولها أثرها العظيم في مجتمعنا وأمتنا والبشرية. إذا التزمنا بهذه الأخلاق وتفاصيلها وآدابها كان لها من الأثر الاقتصادي العظيم كما بينا سابقا. نأتي إلى موضوع العفة. العفة، هناك عفة عن الشهوات، وهناك عفة عن تهمة الناس وأعراض الناس، عفة لسان، يعني ما تسب ما تشتم ما تتهم ما تغتاب. وهناك عفة عن الأموال الحرام. العفة عن الأموال الحرام تتعلق ببحثنا في الجانب الاقتصادي، لكن أيضا العفة عن الشهوات أيضا لها علاقة بالجانب الاقتصادي، علاقة قوية جدا كما سنبين من خلال بعض الأمثلة إن شاء الله. لذلك نحن محتاجون أن نتكلم عن العفة ونعرفها، ثم نأخذ بعض الأمثلة من العفة عن الشهوات وما هي علاقتها بالجانب الاقتصادي، وأيضا نتحدث عن العفة عن أموال الناس أيضا، وهي واضحة أنها ذات علاقة بالأمور الاقتصادية. عفة النفس عن الحرام وعن الشهوات، عفة النفس عما لا يباح، عفة النفس عما في أيدي الناس، عما هو ملك الناس، عفة النفس عما لا يحسن، هذا نسميه مروءة وهو من العفة، الأشياء التي لا تستحسن من الإنسان يتنزه عنها، الأمور الخسيسة والسيئة. قيمة العفة كبيرة في دين الله، لذلك نجد النبي صلى الله عليه وسلم قرنها بالهداية والتقوى، فكان من دعائه اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، والعفاف والغنى. رواه مسلم. والغنى هنا غنى النفس والاستغناء عن الناس وعما في أيديهم. وأيضا مما يدل على أن العفاف، سواء العفاف عن الشهوات أو عن الأموال أو عفة اللسان، كل ذلك له شأن عظيم، أن النبي صلى الله عليه وسلم في بداية الإسلام لا كان في قرآن ولا كان لسه في سنة، فكيف كان يعرفهم بالإسلام؟ إلى ما يدعوهم؟ فكان يلخص لهم دعوته ودينه بخمس كلمات إحداها العفاف. إذن العفة مقامها وشأنها عظيم، والحديث مروي في البخاري في روايتين وكذلك في مسلم. نهاهم عن الشرك وأمرهم بعبادة الله وحده وبالصلاة والصدق والعفاف والصلة، فلخص الدين بالعفاف. فقضية العفاف أمر مهم جدا، والعفاف أهميته أيضا في التربية النفسية وفي الإصلاح، ابتداء من إصلاح النفس الإنسانية إلى إصلاح المجتمع. الإنسان العفيف صافي القلب، الإنسان اللي مش عفيف قاعد بيخطط وبيحتال كيف يوصل للحرام، كيف يأكل مال غيره، كيف ينتهك أعراض الناس وهكذا. فصاحب العفاف قلبه طاهر مرتاح من الشهوة، مرتاح من خواطر الشهوة، مرتاح من الطمع، مرتاح من أن ينشغل بذلك وأن ينشغل بآثاره على القلب. العفة قالوا إذا أعرض الإنسان عن شيء مذموم يهواه ويميل إليه ويشتهيه فقد عف عنه. النفس فيها داعية إلى هذا الشيء وهو يمنعها لأنه حرام، فعندئذ هذا هو العفة. فيترفع عن الشهوة على الرغم من وجود دواعيها، ويترفع عن المال الحرام على الرغم من قدرته على أكله وسرقته من غير أن يتهم ولا يفضح. أيضا هذه العفة هي في معنى الترفع، الاستغناء. احنا المسلم ما بيجوز يتكبر على الآخرين، لكن يجب أن يتكبر على الباطل.
فالعفة تكبر على الباطل وترفع على الباطل وترفع عن المعصية والحرام. طبعا في حديثنا هنا سنركز على الجانب المالي، لذلك في كلامنا عن وجوب العفة وعن الآداب لن نركز على جانب العفة عن الشهوات كثيرا إلا ما له علاقة مالية. أوجب الله تعالى التعفف عما في أيدي الناس وعما وهب الله الآخرين من الدنيا ومتاعها وزينتها ونسائها، ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. مرت معنا هذه الآية وأن معناها لا تتطلع إلى ما بين أيدي الناس، لا تطمع فيما عندهم مما يتمتعون به مما هو شهوة الدنيا وهي مؤقتة ستنتهي، ذلك شبهها بالزهرة التي تذبل، حتى لا نطمع في شيء في النهاية هو زائل. فكل ما يطمع فيه الناس من مال وسلطان وجاه وزوجات وأولاد وعشيرة وعزوة وعمارات ومساكن وقصور سيارات مراكب خيل أنعام زروع ثمار فواكه أراضي ومزارع حدائق بساتين قوة وجمال، كل ذلك ازهد فيه وازهد فيما في أيدي الناس ولا تتطلع إلى ذلك ولا تحسدهم أيضا عليه. إذا نظرت إلى أنها فتنة وأنها زائلة فهذا يزيل عن قلبك حماوة الطلب لهذه الشهوات والرغبة فيها. والنبي صلى الله عليه وسلم بين لنا فضيلة العفة في نصوص كثيرة بالإضافة إلى ما ذكرنا، منها أنه عد العفيف من أهل الجنة ومن ليس بعفيف من أهل النار. ففي الحديث الذي رواه مسلم: وأهل الجنة ثلاثة ذو سلطان مقسط متصدق موفق ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم وعفيف متعفف ذو عيال. لاحظ الصفات الثلاثة لأهل الجنة مرتبطة بالمال: ذو السلطان عنده صدقة وإحسان، الإنسان الرحيم اللي بيدير باله على قرابته وعلى المسلمين جميعا بالمال وبغيره، والإنسان العفيف الذي هو ذو عيال يعني عنده أولاد كثير ونفقات كثير ومع ذلك يتعفف عن الحرام. بينما ذكر أهل النار وذكر منهم الخائن الذي لا يخفى له طمع وإن دق إلا خانه، يعني إذا بيقدر يأخذ قرشين تلاقيه بيسرق، وبقول لك لا يخفى له طمع يعني من كثر ما نفسه خسيسة بيبين عليه أنه هذا مش عفيف. ورجل لا يصبح ولا يمسي إلا وهو يخادعك عن أهلك ومالك، هذا من أهل النار. ذكر 5 أصناف 3 منها ذات علاقة بالمال. يخادعك عن أهلك ومالك، بيحتال عليك كيف يوصل للحرام ولا يأكل قرشك ولا. وأيضا ذكر فيهم البخيل. ولذلك الإنسان بده يكون من أهل الجنة بده يكون عفيف، لأن عفته تحمي خواطره تحمي قلبه، يكون سليم النية سليم التعامل سليم المقاصد، ما في خبث في نفسه تجاه أحد. العفة تحميه من الرذائل والدنايا والغش والمال الحرام والخيانة. هناك آثار خطيرة للشهوات، وبعضها حتى الشهوات عن النساء والحرام والشهوات الجنسية ذات علاقة بالمال علاقة كبيرة، فلنذكر بعضا من ذلك. يعني وإن كان أحيانا بيكون الأمر مش مالي مباشر، يعني لا نتكلم عن العفة عن المال الحرام، لكن وقوع في تصرف حرام في المال بسبب الشهوة. فمن ذلك حينما تتمكن الشهوة في قلب إنسان ماذا تصنع عنده؟ تدفعه إلى بذل الأوقات الكثيرة والأموال الطائلة لأجل شهوته، رغم أنه ممكن يكون بخيل لكن على شهوته تلاقيه بيبذل المال، يضيع مال نفسه وممكن يضيع أهله وممكن يضيع مال الأمة كمان مشان الشهوات. وكذلك من يعينه على هذه الشهوات أيضا قد يبذل له المال، هو قد يدخل في السرقات والرشوات لأجل الحصول على هذه الشهوات.
لأجل تحصيل الأموال التي تعينه على الفساد والشهوة بده يدخل في الحرام مشان يجيب فلوس وصل للحرام، مثل ما بيحصل مع بعض جماعة المخدرات. قد يدخل في باب الخمر، المسكرات، المخدرات والمعازف والمحرمات، فهي الأدوات المرافقة للشهوات عادة، كل هذا تبذل فيه الأموال وتضيع. وقد يدخل في ترويج المخدرات لأجل المال، لأجل أن يصل إلى الفساد، وبيورط غيره في طريق الفساد، وهذا له حجم هائل من الفساد في المجتمع والأمة والبشرية، بما بالإضافة إلى أنه فساد في حق الشخص نفسه. الأمر الثاني، قد يصل الفساد والضلال بأهل الشهوات إلى أنه يحرص على الإفساد والإضلال، فإذا صاروا ولاة وحكاما ومسؤولين يفسدون الأمم والبشرية ويحرفونها عن مسيرتها، وهذا له تأثير على الجانب المالي كما سنبين. فهل عسيتم إن توليتم، يعني صرتم ولاة وحكاما، أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. الآن انظر في العالم، كثير من بلاد العالم يحكمها أئمة الإفساد والإضلال، وبلغوا مبلغا من الفساد والإغواء والإغراء والإفساد والإباحية، حتى هدموا قيمة الحياة، جعلوا التبرج الفاحش والاختلاط والخلوة أمورا مباحة ومعتادة، استباحوا الزنا واللواط والسحاق. واليوم تسمعوا امبارح تقرير عن الأمم المتحدة منشور على أنه السبب في جدر القردة المثليون، ولسه بيقولوا لك حلال وبدهم يعملوا لها قوانين في العالم ويشرعوا لك إياه. رأوا قبل 30-40 سنة كيف ظهر الإيدز وأن سببه الأساسي الزنا، ومع ذلك لسه بيستبيحوا الزنا. وظهرت أمراض كثيرة ناشئة عن الفساد والشذوذ، ولسه إيش الآن صاروا يخبوها، وما يسمحوا لأحد ولا طبيب ولا مستشفى ولا هيئة عالمية يتكلم في هذه الأمور مشان يخلوا الحرام موجود والعياذ بالله. فجعلوا هذه الأمور مشروعة بالقانون، كالسحاق والزنا واللواط، جعلوا لها نوادي وشواطئ ورياضات كمان للتعري والفساد. وأيضا جعلوا طلب الصبايا والفتيات للمال بعرضها وشرفها وجمالها وجسدها صنعة. هذا استخفاف للمرأة واحتقار للمرأة، تحتقر المرأة نفسها لما تجعل جسدها سلعة. أيضا صنعوا إعلاما شهوانيا وأفلام إباحية ومقاطع ومسلسلات مفسدة، وأغدقوا الأموال. هذه الأموال التي أغدقت، وفي تقرير قبل 10 سنوات، لا أدري ما تابعت التقارير، هي يوجد تقارير سنوية في هذا، في قبل حوالي أكثر من 10 سنوات كان في تقرير ما أنفق على الفيديو كليبات وقضايا الأغاني والرقص ونشر هذه الأمور أكثر من 500 مليار سنويا. طب هذه وحدها لا تحل مشكلة الفقر في العالم؟ وين هذه الإنسانية التي يدعونها؟ وين؟ فأقحموا جسد المرأة في كل حاجة. بدك تعمل إعلان عن سيارة بحط لك جسد المرأة، صارت المرأة مش سلعة، مروج للسلع. قديش احتقروا المرأة. هذا أنتوا أخواتنا لازم تحاربوه. إحنا لما نتكلم فيه بيجوا بيحكوا علينا. أنتوا نسوا، أنتوا اللي لازم تكتبوا المقالات وتتخذوا وتسعوا لجعل قوانين تمنع مثل هذه الأمور. بده يعلن عن صابونة بيحط جسمك سبيل ووسيلة للإعلان، هذا استخفاف بالنساء. فجعلوها إعلانات تجارية، وطبعا لا تخلو من المثيرات والعورات، واستخدموها لترويج المبيعات كما قلنا. وأنفقت أموال الأمة بغير حق فيما يضرها، وفي هذه الأنواع من أنواع الفساد، بدلا من إنفاقها فيما يصلح الناس ويقضي حوائجهم. أمر آخر، هذه الطاقات التي تبذل لهذه الجوانب من الفساد والإفساد، برامج، أموال، مؤسسات، مبرمجين، مصورين، منتجين، وأشياء كثيرة، مؤسسات
بالألوف بل أكثر من ذلك، كلها تهدر عليها الأموال وتهدر الطاقة والجهد. بدل ما يكون الإنسان له إنتاج ينفع البشرية وينفع آخرته، صار يشفي ما يضره في آخرته ودنياه ويضر البشرية. وتهدر الأموال وتهدر القدرة على التفكير والتركيز، بدل ما أنا أفكر في الصواب والخير صرت أفكر في الشهوات. كذلك ضعف الأداء الدراسي والوظيفي بسبب ذلك. لما يقعد الطالب كم طالبة في المدرسة، ولا لما ينام على المواقع الإباحية، هذا كيف بده يدرس؟ عقله مع البنت وعقله مع الشهوة، والعامل نفس الشيء، وسوف نوضح ذلك أكثر. لذلك الآثار السيئة العامة الخطيرة التي تنعكس على البشرية والمجتمع بقضية الشهوات لها قيمة وأثر اقتصادي هائل جدا. نضرب أمثلة على ذلك. الطالب الذي يتابع التلفاز، نحن كنا زمان نضرب مثال بالتلفزيون، اليوم نسيوا الناس التلفزيون، صار كل واحد تلفزيونه معه، ويسهر على المواقع الإباحية. هل سيفلح في طلب العلم؟ ما دام ما أفلح في طلب العلم وهو طالب جامعي، ماذا سيقدم للأمة؟ احنا قاعدين نحط عليه فلوس مشان يدرس، وأخذته هو لن يقدم لنا إلا الفساد والتضييع، ولن يحسن في عمله، وأهدر أموالنا وأهدر أموالنا في البداية وفي النهاية. بسبب ماذا؟ بسبب شهوته. ممكن يغيب عن دروسه بسبب أنه والله سهر على الفساد مش قادر يروح، وإذا راح مش مركز، فينشغل عن استيعاب العلم الذي يدرسه. طب لما يكون المجتمع كله مبتلى هكذا، وكل طالب تظهر مفاتنها، وكل طالب مشغول بهالفتن اللي من حوله سواء في هاتفه ولا في التلفاز ولا في الواقع، من وين بده يكون عندنا شخصيات ورجال ينجزون وينتجون ويقدمون للأمة؟ إذا نحن بوجود الشهوات نفسد الحالة الاقتصادية ويكون لها أثر خطير والعياذ بالله. نموذج آخر، العامل الذي يسهر أيضا على الشهوات سيكون أداؤه ضعيفا، تأخر عن الدوام، قد يتغيب، وإذا وصل بكون إيش؟ ضعيف، مستهلك، نعسان. وأيضا جو العمل مع هذا الواقع اللي للأسف كله اختلاط أيضا سيفقد هذا العامل إنجازه وإنتاجه، ويبقى إيش؟ تفكيره في شهوته لا في البرمجة ولا في الشغل ولا غيره. نموذج ثالث، نتيجة الشهوة والإباحية التي كثرت في العالم وخاصة في العالم الغربي، بدأ الشباب يعزفون عن الزواج. طبعا العزوف عن الزواج حتى صار عندنا في بلادنا، صار سن الزواج 33 سنة للرجال، هذا مش معقول. نتيجة هذا وخاصة في بلاد الغرب كثرت نسبة الزنا، مواليد الزنا صار يجي مواليد زنا أيضا. نتيجة هذه المواليد الزنا ماذا نتج؟ صارت الدولة يعني مثلا مثل فرنسا وبريطانيا وألمانيا نصف مواليد، أكثر من نصف مواليد الناس من الزنا، والأب مش معترف لأنه ما فيش زواج، والأم أيضا بتقول لك أنا ليش أقيد نفسي فيه، بتزت الولد. فصار الدولة مكلفة بإيجاد بيوت اللقيط وبيوت أولاد الزنا، وهذا يرهق الخزينة ويكون سببا في زيادة الضرائب، وبدهم يجيبوا مربين ومشرفين وعاملين وحارسين وغيره. طيب زادوا الضرائب، على مين زادوها؟ الأب والأم اللي زنوا عم يدفعوا ضرائب ومش عم يربوا ابنهم. طب أنت لو تزوجت بدل ما تدفع هالضرائب تدفعها على ابنك وتنبسط، وبكون لك انتفاع من ولدك. الآن أنت مش منتفع من ولدك ولا في عاطفة بينك وبينه، وعم تدفع فلوس عليه وأكثر من اللي بتدفعهم وأنت رب أسرة. لاحظتم كيف الخلل الاقتصادي في البعد عن التشريع الرباني؟ وطبعا هذا له أثر ثاني، نفس أولاد الزنا لما ينحطوا في بيوت اللقيط والتربية التي تعدها الدولة، من سيربي الولد؟
لا أم ولا أبو، إذا سيربيه إنسان ليس عنده حنان الأب والأم ولا الحرص على التربية الموجودة عند الأب والأم. نتيجة ذلك ونتيجة أنه هذا الولد ما فيش له أسرة، ما فيش له عشيرة، منقطع عن المجتمع، ونشأ بهذه الطريقة. أحيانا مربين فيهم عنف، واللي ما في عنف ما فيش فيه حنان. نشأ عن هذا زيادة نسبة الجريمة أكثر من 20 ضعفا، يعني 95% من الجرائم من هذول أولاد الزنا. هذا باعتراف الغرب، إحصائيات رسمية. فجريمة وقتل وسرقة ومافيات ومخدرات وسوء خلق، وكل هذا تحتاج خزينة الدولة إلى مضاعفة ميزانيتها لأجل محاربة ذلك. إذن هذه الشهوات وما أنتجت من الزنا وغيرها لها أثر اقتصادي سيء على البشرية جميعا، وعلى تلك البلاد التي كثر فيها الزنا والعياذ بالله. لذلك كل هذه الأمور تدعو أن الواحد يرجع يشوف فطرة ربنا، تشريعات ربنا، نشكر نعمة ربنا علينا بالإسلام العظيم الذي دلنا على هذه الخيرات التي تحمينا من هذا الشر. كيف نتخلق بالعفة وما الذي يصنعها؟ طبعا هناك قواعد كثيرة حتى نتحقق بالعفة، لكن خلاصتها أن الإنسان ليس حرا في الدنيا. مش أنا بنكح المرأة اللي بدي إياها، ولا بزني، ولا باخذ المال اللي بدي إياه. أنا مش حر، أنا عبد لله، فعلي أن أتقيد بأحكام الله. الأمر الثاني، أنا لا أعيش لوحدي في البشرية، أعيش مع بشر. فإذا كانت حريتي تفسد حرية الآخرين فيجب أن تتوقف، بحيث لا أضر بمصلحة الآخرين ومصلحة المجتمع. فعندئذ الإنسان إذا أدرك هذه المعاني يجد من الواجب عليه أن يضبط نفسه، أن يعف عما ليس له. أيضا المؤمن يعلم أن الدنيا ليست للترفه والتمتع، وإنما هذه المتع والأموال والشهوات إنما هي اختبار وفتنة، وعلمنا هذا يجعلنا لا نتطلع إلى ما ليس لنا وما لم يبيحه الله تعالى لنا، سواء من أمور الشهوات والنساء والرجال والجنس، أو من أمور الأموال والممتلكات وغيرها. آداب العفة. آداب العفة كبيرة وكثيرة، وكما قلنا لن نتكلم عن العفة عن الشهوات بتفصيل إلا ما له علاقة مالية. قضية الزواج هي من أعظم آداب العفة، لأنه الزواج هو سبب من أسباب العفة. إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. الله تعالى جعل من فضله أن الإنسان إذا تزوج فالله تكفل بإغنائه. فما ننظر إليه من أنه الزواج حيكلفنا ومش هنقدر نعيش بهذه الطريقة المادية هو اللي مضيعنا لعدم ثقتنا بالله. اليوم بتشوف حتى إخواننا الطلاب من القريزين وغيرهم اللي ما عنده شيء وبيتزوج وبيسروا لهم الزواج، وربنا بيتفكر فيهم وحالهم أحسن من حالنا. وأنت تيجي بتقول لا في تكاليف وبتزوج شو أنا طالب ومن وين بدي أجيب، وبكرة بتجيب فلوس وما بتقدر تتزوج كمان. فالقضية يرجع فيها إلى أمر الله. ربنا بيقول وأنكحوا الأيام، يعني من ليس بمتزوج منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم، حتى العبيد والإماء قلنا نزوجهم، إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. والزواج بحد ذاته غنى، يغني عقلك عن التفكير في الحرام، ما بيضيع وقتك ومالك في الحرام. كما أنه وعد من الله والله واسع عليم، واسع كل شيء عنده سبحانه. والإنسان إذا تزوج عفت نفسه واستطاع أن يسيطر على نفسه، فكل إشكاليات الشهوات وما تؤدي إليه من خسارات مالية نعالجها بتزكية النفس، والتي من أعظم أسبابها الزواج. إذن الزواج سيكون له أثره كما قلنا المادي على الاقتصاد وصلاح الفكر وعدم تشويش الفكر. الإنسان بيدرس في البكالوريوس وهو عقله مرتاح،
فبيستفيد علم ثم يصير منتجا وهو في الشغل مرتاح لأنه متزوج. فكل هذا له ثمن اقتصادي وثمن من الإنتاج في البلاد كما له ثمنه الأخروي. بينما عدم الزواج في تفلت، في ضياع، في عدم دراسة، في إهمال، وهكذا. طبعا هذا مرتبط بقضية الفقر والمهر. بحجة الفقر من أخر الزواج. طب ما أنت عم ينفق عليك أبوك وهي عم ينفق عليها أبوها، طب لو زوجناكم وظلوا ينفقوا عليكم أليس هذا أصلح لحالكم؟ وبعد ذلك الواحد بيسعى. ما هي هم في ناس متزوجين ومش لاقي شغل، من زوجه اليوم وما شاء الله عنده فلوس، بعد أسبوع أسبوعين ولا راح شغله. لا يجوز أن نجعل هذا عائقا. ثم المهر أيضا احنا جعلناه عائق. هذا خلل اقتصادي أدى إلى الفساد وتأخير الزواج. فأيضا يجب أن ندرك ذلك. طب ليش التكاليف المالية للدراسة الجامعية قد يدفع الإنسان على ولده خلال 4 سنين بدرسوا بكالوريوس 10,000 20,000 وما احناش منتفعين من هالدراسة في الغالب، لا ملاقي شغل ولا هو درس زي العالم والخلق، وضيع 4 سنوات من عمره بدل ما ينتج. هو يضيع، هو يستهلك. طب لو أعطينا هال10,000 بدال الدراسة، لا تحسب فقط رسوم الدراسة، يحسب أيضا ما ينفق عليه خلال 4 سنوات. لو أعطاها لولده فزوجه وسعى في رزق حلال ولو قليل وساعد أبوه شوي، وبعد ذلك إن استطاع يدرس، ألا يكون هذا أنفع للمجتمع اقتصاديا وأخرويا وأخلاقيا وإنتاجا وثروة؟ لابد من إعادة التفكير في مثل هذه الأمور. طبعا تكاليف الأعراس، تجهيز السكن والحفلات، كل هذا من الأخطاء الاجتماعية التي تؤدي إلى الفساد وتؤدي إلى تكاليف لا قيمة لها، وصارت مجرد وهم وكذب احنا قاعدين بنغش فيه ومنضيع على أنفسنا الخير. المهر، النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعظم النساء بركة أيسرهن صداقا. فأنت لما بتطلبي مهر غالي أنت تكذبين النبي صلى الله عليه وسلم. ما بيجوز للمرأة تطلب مهر غالي. صح، ربنا قال: إن آتيتم إحداهن قنطرا. الزوج يعرض ما في مانع، هو غني حاب يعطيها ما في مانع، أما هي مش لازم تطلب غالي. اللي بتطلب غالي وخايف إنه يطلقها وبيمرمرها وبيخليها تتنازل عن كل شيء، هذا مش حل. المهر علامة على أن الرجل قادر ينفق، علامة على أنه مكرم للمرأة، أما مش هو سعر للمرأة. مخالف قول النبي: خير النساء أيسره، خير النكاح أيسره. حديث صحيح رواه أبو داود وابن حبان والحاكم: أعظم النساء بركة أيسرهن صداقا. مهرا يعني الصداق المهر. أيضا حديث حسن أخرجه الحاكم وبمعناه عند أحمد: إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. يعني أيسره تكاليف، مش بس المهر، تكاليف كلها خففها. طبعا يعني اليوم في تكاليف كثيرة، وللأسف ما في تربية أخلاقية، ما في تزكية، ولا سيما مع تأخير الزواج. وصار يشوف بنات حلوات كثير ويطلع يمين شوي شمال وما يغضش بصره، لذلك لما يتزوج ما بيقدر يعيش معها. اليوم وصلتني إحصائية عن إحدى الدول العربية: في كل سنة إذا تزوج 100 الطلاق 47%، 50%، 45%. يعني بيوت خراب. إذا في إشكالية تزكوية، في إشكالية أخلاقية، في إشكالية مالية أيضا ضمن ذلك. حفلات الزواج التي تكلف الألوف للتفاخر، ماذا تنفعنا؟ هذه تضرك وتضر هذا الزوج، تضر هذا المجتمع. وبيقعد يسد الدين ويقتر عليك وعلى نفسه إذا دفع هذه الأموال. الزوجة لما بتطلب لباس كثير، صار من أعرافنا أنه لما يتزوج قبل الدخلة يروح بيشتري لها ثياب ب1000 دينار، تلبسهم أسبوع أسبوعين وبعدين بتسمن ولا بتحبل ولا بتمل من لبسهم بطل تلبسهم. طب اشتري لك ب50 دينار ب100 دينار وكل شهر اشتري لك زيهم،
كل شهرين جدد حياتك. أما للأسف صار هذا نوع من الإهدار، ونعبي خزايننا بدون فائدة. وتلاقي أكثر النساء بيشكوا عليها أزواجها مش راضية تتلبس لي ولا راضية تتجمل. إذا نضحك على حالنا إحنا. أثاث البيت ومنجيب ومنعظم وكذا، مشي حالك. تزوج وتزوجي مثل ما تزوج جدك وجدتك، وكانوا البركة وجابوا جيل فيه بركة. أي نعم. اليوم الزنا صار سهل والزواج صار صعب، وهذا انعكس. وتسهيل الزنا زاد الفساد وزاد الحرام وأفسد القلوب وأفسد الإنتاج بالتالي. ويعني تكاليف الزواج عملت بالعكس بنفس الاتجاه، عملت بنفس الاتجاه على تغذية الفساد والزنا ونحو هذه الأمور. طبعا يعني احنا الواحد ما بيصير يتكلم في فضح المجتمع، لكن أحيانا نضطر كطلاب علم ننبه إلى هذه الأمور. نسبة الزنا ليست قليلة في بلادنا، لكن ربنا ساتر على الناس. وإلا يعني في بعض الإحصائيات عملوها في بعض الجامعات مفزعة في هذا الموضوع. أيضا تأخر الزواج ووجود عوانس. كل عانس أحيانا تكون مريضة نفسيا، بمعنى أنه هي بدها تتزوج، بدها تشوف حياتها، بدها تقضي شهوتها، بدها تضمن مستقبلها يكون عندها ولد ولا كذا. فتكاد تكون كل امرأة عانس هي مشكلة في المجتمع، وهذا بيأثر على الإنتاج وبيأثر على أمور. وبعض النساء لأنه مش لاقي زواج أو طلقت تلاقيها بتنكد المجتمع معها. إن صارت مدرسة بتتسلط على الطلاب، إن صارت مسؤولة بتتسلط على العمال. وهذا له أثر في الإنتاج وأثر في المال وأثر في الحالة النفسية وفي حالة المجتمع الصحية. كلها تذهب بمثل هذه الأمور أو تتأثر على الأقل. قضية الموضة، العفة عن الموضة وعن الأشكال وعن متابعة هذه الأمور أيضا لها قيمة مالية اقتصادية. فلما تلاقي البنت كندرتها ما شاء الله ما أحلاها، قال لا خلصت موضتها بتقرف منها. طب امبارح كنت هي الموضة وكنت مبسوطة عليها، فبنحط 200 دينار مشان كندرة جديدة، والكندرة القديمة ما شاء الله ممتازة. صرنا نشوف القديمة مقرفة. طب ما دام مقرفة ليش اشتريتيها قبل سنتين وب200 دينار؟ إذن هذه الأمور بحاجة احنا نراجع أنفسنا فيها، وكلها ناشئة عن الشهوات. الحذر من التوريط بالفاحشة للوصول إلى مفاسد تتعلق بالدولة. أحيانا أعدائنا، وهذا كثير خاصة في فلسطين وفي الدول المحتلة، إيش بيسووا أعدائنا؟ بيورطوا شاب من هالشباب بالزنا وبيصوروه، يستخدمونه ضد أمته مشان قرشين ومشان شهوتين. بروح إيش بايع أمته كلها. ولما يوصل مثل هذا أن يكون وزيرا في دولة وقد ورطته دولة أخرى بهذه الأمور، يصير بيضيع مال الأمة وبيضيع مصلحة الأمة لعدوه ليحمي نفسه من الفضيحة بسبب شهوته. إذا لاحظ الشهوة وانعكاسها على الأمور المالية خطير جدا على مستوى الأمة كلها. لذلك الصحابي رضي الله عنه كعب بن مالك لما كان من الثلاثة الذين خلفوا والمسلمين بطلوا يحكوا معهم ولا يسلموا عليهم، جاءوه أعداء الإسلام من الروم، قالوا له إن صاحبك يعني النبي صلى الله عليه وسلم جفاك، تعال عنا وإحنا بنكرمك. فشو سوى؟ ماذا راح على الروم وقال لك ما شاء الله هذول بيعطوني فلوس ونسوان وكذا. راح مزع هذه الوثيقة اللي باعثين له إياها، قال وهذا أيضا من البلاء. شوف التحصين عن التعلق بالمال والتعلق بالشهوات كم له أثره في حماية الأمة. في الدرس القادم نتكلم عن أنواع من العفة عن أموال الناس. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.